Carcinoma, adenocarcinoma of prostate. نفس هاي، شوف نفس الفراغ شفناه بال benign hyperplasia، بس شنو؟ هسه مو نفس الفراغ، بس اذا على اليسرى شوفها، هاي اكو adenocarcinoma، هاي ال adenocarcinoma of prostate. عرفنا من الفراغات انها بروستيت، عرفنا من هاي انها adenocarcinoma.